بالنسبة للبنيان هذه قديمة. هذا المسجد مسجد فاطمة. هذا المسجد الأول كان هذا مسجد فاطمة. هذا أول مسجد في الحائط على عهد السريفي. هذا على عهد السريفي. هذا في 7 جد. هذا في مسجد. هذا في سور كان. هذا في سور صغير هنا. في كان هذا في اسم بستان فاطمة. هذا سور من هنا يحوي على النخل هذا الحي والميت. هذا كان اسم بستان فاطمة هذا. اینجا می آمدن برای غسل و شستشو. دیوارم دورش محافظت می شده و بعدم حالا خوش شده دیگه. الان آب نداره؟ نه الان آب نداره. این درخت ها اینا به همین خاطر خوش شده. این مال این قسمت دیده. هذا في نخل كله. هذا في هذا نخل في نظر عليه. بس في جرثومة. لا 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 ما هو زي ما كويس ما كويس ما هو كويس. هذا ما هو كويس. آب چشمه حضرت زهرا رو نمیشه نخوره. بس يشرب منه المويه فاطمة. بستان فاطمة. هذا بستان فاطمة بركة كله. كل هذا كله يا ابو بچه هذا في میکنیم از شما که این خلاصه این تاریخچه از زمان پیغمبر تا کنون رو که چگونه این فدک به دست آمد، چگونه پیغمبر بخشید و چرا به این روز افتاده، اینا رو به ما بگید. بستان اینجا رو مسجد اینا رو مختصر بگید. الرسول صلى الله عليه وسلم عليه كانت الحجاز كلها في يده. حجاز مكة والمدينة كلها ولاية الرسول عليه الصلاة والسلام. ففي معجم البلدان أهدي فدك اللي هو الحائط، أهدي لفاطمة بنت الرسول عليه الصلاة والسلام رضي الله عنها. أما خيبر فيهدي إلى علي بن أبي طالب. هذا اللي نسمع في التاريخ معجم البلدان. ما فيما بعد معجم البلدان هذه قرون تعاصرت عليها الدولة المملكة العربية السعودية. فمن عهد المملكة العربية السعودية لحتى الآن وهو يدعى بالحائط. هذا العيون اللي انتم واقفين عليها، هذه العيون يمكن حوالي 7 عيون، منها هذه ماشية والباقي جف من قلة الأمطار. أما بالنسبة للمسجد فالمسجد هذا من على بداية الإسلام، وهذا المسجد موجود. هذا ايش اسمه مسجد؟ اسمه مسجد الحائط. أول اسمه فدك، مسجد فدك. أما الآن فيقولوا له مسجد الحائط، المسجد القديم للحائط.
مسجد الفاطمة. مسجد فاطمة أو مسجد القديم، يقول مسجد فدك القديم. وش اسمه بستان هذا يقولوا له بستان فاطمة حسب معجم البلدان. حسب معجم البلدان يقول هذا فدك بستان فاطمة. والوادي. أما الوادي وادي فاطمة، كله بيسمونه وادي فاطمة في قديم معجم البلدان حسب معجم البلدان. أما في التاريخ فهو الحائط، على عهد المملكة الدولة السعودية فهو الحائط. يسمى بالحائط. جامعية إن شهر شغاته. كم عدد سكان المدينة؟ عدد سكان المدينة 25,000. حواليها يمكن حوالي 150 قرية وهجرة. روستایی و کوچنشین 150,000. الان راهی برای اینکه آب زیاد بکنید و این نخیلات رو حفظ بکنید ندارید؟ قدرة الله سبحانه وتعالى، إذا كان قال الله كن فيكون. بارك الله.